شو شنو تريده؟ طلعوا برا. ها؟ طلعوا برا. برا، احنا بواجبنا ابوي. وجه مو هيك، هذا تفتيش، هذا تفتيش ايش؟ هذا مو تفتيش، هذا عصابة، هاي عصابة. جيب العكازه، جيب العكازه، جيب العكازه، جيب العكازه. وش هذا؟ العصابة هذول، مو تفتيش، مو شرطه، هذول عصابة والله. جيب. لا، لا شيء، لا شيء، لا شيء. جيب العكازه. هذول عصابة، شوفوهم شنو عصابة. شوفوا انت، شوفوا، شوف واحنا مريض. هسه هاي شوف، هاي كلهم، ها تفتيشهم، ها شوفوا. رجع غلط. هاي لا يحترمون بشر ولا يحترمون عوائل ولا يحترمون اطفال. زين، طب انتم، طب انتم هسه شوف، هسه اليوم شوف راح اوديكم اياه. سيدي، سوينا محضر ضبط للاسلحه اللي لزمناها والاجهزة. روح سوي محضر، بس روح عندهم مدافع، روح لسعد العيداني القتل البشرية، اذا بكم خير روحوا علي هذول كتاله، مو تجون علينا. روحوا شوفوا هاي العصابة كتلة طبيت. هاي يلا.